نفسه بالأضلاع أو بالعضلات يعني. فعلى الأغلب هو ألم عضلي، نتيجة بجوز نتيجة السعلة صار في شوي ألم عضلي تشنج العضلي. ممكن تاخدي مرهم ديكلوفيناك أو فولتارين تدهني يعني جي. بس وضحي لي موضوع الملغم، ولو كميته قديش، وفي شي عندك مشكلة بالأنف ورشح. أهلين جيسي، مرحبا. مع متابعة أغاني فيروز الحلوة. يا هلا. ليش يحدث تعرض